Bonjour tout le monde, j'espère que vous vous portez bon. On se retrouve pour une nouvelle vidéo qui concerne les différentes questions posées lors d'un entretien oral. Et plus précisément, l'entretien oral pour accéder au cycle doctoral. Si vous êtes titulaire d'un master de recherche ou bien un master spécialisé ou un diplôme de cycle d'ingénieur et تابعك واحد l'entretien oral pour accéder à un laboratoire de recherche, cette vidéo est très utile pour vous. Et alors, غادي نعطيكم واحد 7 ديال لي كيسيون اللي كيكونوا فورسيمون في لونتروتيان اورال. 7 ديال لي كيسيون، جوج راهم تري كلاسيك وهما باينين، والخمسه الاخرين راهم مهمين وفورسيمون كيتعطاو. La première question هي présentez-vous ولا كيقولوا لك parlez-moi de vous, on vous écoute. هاد la question c'est une question clé حيتاش هي واحد لا كيسيون انتروديكتيف، هي باش غادي نبدا لونتروتيان ديالي ومنها غادي ياخذ الجيري الانطباع ديالو عليك. داكوغ، يعني الطريقه كيفاش قدمتي، واش كتبان فيك لا كونفيونس، واش كي داير لو نون فيربال ديالك، كي داير لو ريغار ديالك، كي داير لا بوستور ديالك. هاد لي زيليمون كلهم كيشوفوهم فيك باش كيكملوا معاك لونتروتيان. هاد لا كيسيون اللي هي سي اون كيسيون كلي، نحاول نديرها بواحد الطريقه بسيطه ونكون انا مدرب عليها. ملي كنقول مدرب عليها، ندرب عليها في الدار قدام المرايه، ندرب عليها مع الدراري صحابي، ندرب عليها مع الافراد العائله ديالي. يعني خصني ندرب قدام الناس اللي كنعرف، عاد ندرب على الناس اللي ما كنعرفش. داكوغ، كما قلت لكم هاد لا كيسيون سي اون كيسيون كلي واللي هي مهمه بزاف، وكاينين بزاف ديال لي زيكزامبل سور انترنت كيفاش دير هاد لا كيسيون. الوصيه اللي نوصيكم في هاد لا كيسيون هي ماشي غادي نبدا انا نسرد ليه السي في ها كرونولوجيكمون شنو درت. كاينين دي زيكزامبل تري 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 سامبل اللي نحفظوهم ونادابتيهم سولون لو باركور ديالنا وسولون لا بيرسوناليتي ديالنا. La question numéro 2 اللي غيسولوك عليها هي لي بروجي اللي خدمتي عليهم tout au long votre parcours. هادوك لي بروجي سون ديجا سيتي في لو سي في ديالك. غادي يسولوك هاد لي بروجي اللي خدمتي عليهم اسيدي اشنو استفدتي منهم وشنو وفاش غادي ينفعوك في هاد لو سوجي اللي دفعتي لينا ليه. D'accord? Et alors, pour répondre à cette question, خصني نجاوب على هاد لا كيسيون انطلاقا من جوج ديال الامور. الامر الاول هو كوتي كونيسونس، والامر الثاني هو ندوي على لي زوتي. كونسيرنون لو كوتي كونيسونس غندوي على كاع لي بروجي اللي خدمت عليهم من ليسونس ديالي حتى لو بي اف او ديال الماستر، وندوي على هادوك لي بروجي كي سون proche من لو سوجي اللي انا دفعت ليه. داكوغ، ندوي على شاك سوجي ونشرحو شنو هي لا بروبليماتيك كنا تريتي، لاش وصلنا، شنو حققنا، ونشرح مزيان شاك سوجي. هذا بالنسبه لو كوتي كونيسانس. concernant لو كوتي اوتي غندوي على لي تكنيك اللي انا استفدت، شنو هما التقنيات اللي انا تعلمت نخدم بهم. مثلا تعلمنا كيفاش نقادو كيستيونير، تعلمنا كيفاش نقادو واحد البي اف او، تعلمنا كيفاش ندويو مع اون تيل كليونتيل، تعلمنا نقادو ارتيكل سونو واحد الاكسبيريونس دارها معنا الاستاذ، تعلمنا نخدمو بواحد لا بلاتفورم، تعلمنا نخدمو بواحد لوجيسيال، درنا واحد لو كود. مهم لونسومبل دي تكنيك اللي انا استفدت وممكن يعاونوني انا في لا ريشيرش. لا كيسيون 3 في هاد لا كيسيون لو ممبر دو جوري، لي ممبر دو جوري غادي يمشيو لهادوك لي بروجي اللي انا كتبت في السي في ديالي ولا درت في لا بريزونطاسيون اورال قدامهم، وغادي يشوفوا واحد داك لو بروجي اللي هو قريب لو سوجي اللي انا دفعت ليه، وهذاك السوجي غادي يسولوني عليه اون ديتاي،
وغادي يسولوني عليه اسئله مباشره باش كيعرفوني هذاك لو سوجي اشنو ضابط به اشنو ضابط فيه والى اي مدى انا استفدت منه وممكن يعاونني. يعني انا قبل ما نمشي لونتروتيان نمشي لهادوك لي بروجي اللي قراب لو سوجي اللي انا دفعت ليه دابا في الدكتوراه ونضبطو مزيان ونرجع للغابور ديالو نقراه مزيان باش الا سولوني نكون فريمون خدمته وضبطته وقدرت نبريزونطي ليهم بواحد الطريقه اللي هي مزيانه. لا كيستيون 4 مهمه اللي هي سي كوا لا موتيفاسيون ديالك بور لا ريشيرش، علاش دفعتي الدكتوراه وعلاش اختاريتي هاد لو سوجي. داكوغ، يعني مزيان هاد لي دو كيستيون نجلس انا في الدار بيني وبين راسي ونجاوب عليهم مزيان ونفورموليهم بواحد الطريقه ديريكت، نجاوبهم على لا كيستيون نيشان، يعني ما تبانش في لا ريبونس ديالي بانني كندخل وكنخرج في الهضره، تكون لا ريبونس ديالي واقعيه وفعلا هي اللي غتكون. حيت دابا هاد لي زاني اللي غندوز انا في الدكتوراه راه غادي ياخذوا لي واحد لا بارتي من حياتي، واحد 3 ans 4 ans حتى 5 ans. هذيك لا بيريود واش انا بغيت نديرها لا تيز وامور اخرين ما تكونش لا تيز من الاولويات، ولا لا تيز بغيتها تكون من الاولويات ديالي. وعلاش لا تيز انا بغيتها تكون من الاولويات ديالي؟ هنا غادي نشرح لا موتيفاسيون ديالي بور لا ريشيرش، علاش انا بغيت نكمل في الدكتوراه. ويسولوا كذلك علاش دفعتي لهاد لو سوجي بالضبط. ها انت بغيتي تكمل الدكتوراه مزيان ولكن علاش دفعتي لهاد لو سوجي بالضبط؟ كاينين دوطخ بروبوزيسيون علاش دفعتي لهاد لو سوجي بالضبط، اشنو كيهمك في هاد السوجي، شنو كيعجبك فيه، اشنو بان لك فيه. داكوغ، لي دابا في الدكتوراه ونضبطو مزيان ونرجع للغابور ديالو نقراه مزيان باش الا سولوني نكون فريمون خدمته وضبطته وقدرت نبريزونطي ليهم بواحد الطريقه اللي هي مزيانه. يعني انا من غادي نجاوب على هاد لا كيسيون ديال لا موتيفاسيون دو لا ريشيرش خاصهم يشوفوا فيا بان الدكتوراه هي كلشي بالنسبه ليا حاليا. كنشوف دابا انا غير الدكتوراه والاولويه ديالي هي الدكتوراه كلشي هاد الامور اللي غادي يكونوا في حياتي غيكونوا كلهم كيدوروا على الدكتوراه، غتكون الدكتوراه هي البيفو. داكوغ، يعني هادشي خصهم يشوفوا فيك وهذا واحد العنصر مهم باش انك تقبل في اللابو. لا كيستيون نيميرو 5 اللي هي الصراحه مهمه بزاف وكاين الاساتذه اللي كيعطيوها واحد لا فالور كبيره. هاد لا كيستيون كيقول لك دابا انت تسجلتي معنا في الدكتوراه، الا جات شي خدمه في الطريق اشنو غدير؟ هاد لا كيستيون كما قلت لكم مهمه بزاف حيتاش كاينين دي بروف اللي ما كيبغيوش الناس اللي خدامين كيبغيه يبقى مع اتيديون من لا بروميير ايطاب حتى لا سوتونس. يعني انا خصني نعرف هذاك الاستاذ كي داير وخصني نعرف حتى انا راسي كي داير وداكشي اللي مسلكني نقوله، غير هو مزيان نبين ليه بان الدكتوراه هي الاولويه ديالي. مثلا نقول ليه sincèrement j'ai jamais pensé à passer un entretien d'embauche ولا شي حاجه بحال هكا، ولكن الا جاب الله في دوزيام اني ولا في تخوازيام اني ولا كاتريام اني كانت شي حاجه راه غتبقى الدكتوراه ديالي هي الاولويات. يعني هو خصو يشوف فيك بانه حتى حاجه ما غتلاهيك على لو سوجي ديالك، حيت راه ملي كتسني مع الاستاذ الكونطرا ديال الدكتوراه راك بادي معاه بروجي، راك غديريه من وقته، راك غديريه من لي كونيسونس ديالو. يعني سي با ايفيدون يسني معاك شي حاجه وابخي نتا ما تكونش مسالي. يعني فريمون خصنا ناخذ هذا الامر بجديه. هذا الا بغينا تكون عندنا واحد يكون عندنا واحد العلاقه اللي هي واضحه مع الاستاذ ونستافد منه ونكون معاه واضح في جميع الامور. لا كيستيون نيميرو 6 اللي ممكن تجيكم شويه بيزار ولكن راها كطرح سورتو كيطرحها الاستاذ لي سيريو وبغى يعرف كيفاش الخدمه غتكون من هنا لقدام. لا كيستيون هي كيفاش غتصرفي في لو بروجي دو تيز ديالك اللي نفرض تزوجتي.
هاد لا كيستيون مزيان نفكر فيها بيني وبين راسي في الدار قبل ما نمشي لونتروتيان. علاش؟ حيتاش خصني نعرف انا بعدا لي كاليتي اللي عندي، واش كنقدر نجمع بين هادي وهادي، واش انا منظمه، واش انا كنقدر نتحمل بليزيور ريسبونسابيلتي. هاد الشيء خصني ضروري نتعلمه، وخصني نكون واضحه مع الاستاذ. الاستاذ حاليا دابا ما كاينش حتى شي مشروع ديال الزواج، وإلا كان شي مشروع ديال الزواج في الطريق غادي يكون ان شاء الله واحد المشروع اللي كيعاونني في الباركور ديالي ديال القرايه، كيعاونني في لو بروجي دو تيز ديالي. يعني هادشي اللي غنقولو للاستاذ في اطار مشروع ديال الزواج خصني نكون فعلا قاده به. وهاد لا بيريود ديال الدكتوراه راه كدوز دغيا وكدوز باش ما كان، يعني وقت ما كان شي مشروع ديال الزواج خاصني نفكر مزيان واش انا صالح ليا هاد لو بروجي في حياتي ولا ما صالحش ليا، واش غادي يعاونني باش نوصل فين بغيت ولا لا. يعني اي بروجي من غير تاع الزواج، اي حاجه غتدخل في هذيك لا بيريود ديال الدكتوراه نفكر مزيان، ياك ما غتبيرتوربيني، ياك ما غادي تروني، ياك ما غدير ليا شي اشكال. سي بون. هاد لا كيسيون كما قلت لكم خصنا نوجدوها مزيان، وخصنا نكونوا صريحين مع الاستاذ، وخصنا نشوفوا لي كاليتي ديالنا. لا كيسيون نيميرو 7 وهي في لو ميم كونتكست ديال لا كيسيون بريسيدونت، الا كان مشروع ديال الوليدات ولا جاب الله حملتي ولا ولدتي، كيفاش غتكون الخدمه ديالك مع لا تيز؟ الوليدات ما كيشكلوش حتى شي عائق، انا هذه نقولها لكم انطلاقا من التجربه. علاش؟ حيت الا كانت عندك واحد لا موتيفاسيون باش توصلي شي حاجه، وكان عندك بروجي باش توصلي شي حاجه، راه كتوصلي حتى حاجه ما كتحبسك. الوليدات ما كيشكلوش عائق. ممكن نقول لكم العمل تخدمي وديري الدكتوراه ممكن تكون نسبيا صعيبه، حيت كتشد لك واحد لابارتي ديال الوقت ياك بالنهار. ولكن الوليدات راه انتي كتقراي وهما كيشوفوا ماما كتقرا، راه هذيك رساله كتوصلي عليهم، سواء كان بيبي، سواء كيمشي لاكريش، سواء كيمشي ليكول، زعما كان كبير شويه ما غاديش يكون عائق. راه 24 ساعه كافيه باش اننا نوصلوا فين بغينا. واحد المثل كيقول ان لم يكن لك مشروع فانت ضمن مشاريع الاخرين. يعني انا الا كان عندي واحد لو بروجي فور وباغا نوصل ليه، راه لونطوراج كله اللي داير بيا كيساعدني باش كنوصل لهداك لو بروجي. حنا غندويو اكثر في هذا الموضوع في فيديو ان شاء الله. داكوغ؟ يعني مزيان نوجد هاد لا كيستيون في الدار، ونكون واضحه مع نفسي، ونشوف انا كيفاش غادي نجيري وقتي مع وليداتي، ونشوف واش ممكن يكون بروجي ديال الوليدات من بعد، ونجاوب على هاد لا كيستيون بطريقه واضحه. او ميم طون نبين للاستاذ بانني راه حتى حاجه ما غتحبسني على لا تيز ديالي. هذه راه كيستيون راه مهمه، راه سورتو الاستاذ الا كان سيريو وبغاك توصلي لواحد النيفو اللي هو مزيان، ما غاديش يبغي شي حاجه تلهيك في الطريق. سي بون. اي فينالمون بور كونكلور، واحد لو ميساج بغيت نوصلو لكم، هو ان لا موتيفاسيون ديالك ولا السيريوزيتي ديالك راه كتبان، ماشي بالضروره تقولها باغ دي زيكسبرسيون، ماشي بالضروره تقولها ليهم، وانما كتبان فيك. راه ممكن يكون عندك دي زونغاجمون، ممكن تكون ليتيديون تمشي عندهم حامله، ممكن يمشي عندهم ليتيديون هو ديجا خدام، ممكن يمشي عندهم ليتيديون ولا ليتيديونط عندهم بليزيور ريسبونسابيلتي، ولكن كيكونوا موتيفي. لونكادرون ولا لو جوري كيبان ليهم في هذاك ليتيديون بانه راه باغي هذا السوجي وباغي يكمل في لا ريشيرش وعاجبو لو دومين. يعني هادشي اللي خصهم يشموه فيكم، هادشي اللي خصهم يشوفوه فيكم. وسوايي سور بانه الا دربتوا على هاد لا كيسيون وكتبتوهم في ورقه
وجدتهم أبخيالة في الدار وعرفتوا كيفاش تبريزونطيوهم و كومون لي فالوريزي سيغمون غادي تقبلوا. اسبيرون تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو. في لا فيديو الجايه غندويو على الامور اللي خصك ديرهم قبل ما تمشي لونتروتيان اورال. كندويو بلو بريسيزامون على لونتروتيان اورال pour accéder au cycle doctoral. espérons تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو. et finalement اشتركوا في القناه باش هاد لو كونتوني soit recommandé aux doctorants اللي غيكونوا فريمون محتاجين لهاد لي astuces pour passer هاد l'entretien comme il faut. à très bientôt. الله المعين.